امل، حنا فقدنا الامل، فقدنا الامل في هذه البلاد، وفقدنا الامل في هاد المسؤولين، وفقدنا الامل في ريوسنا. ما نهضرش معكم كمواطنه مغربي بلادي، حيت بصح ولينا لاجئين في بلادنا. باش شوف ان كبر كيفاش غتكون، كيفاش انت بغيتيني نربي لك جيل قادم؟ راه غنربي لك جيل فاسد، حيتاش البلاد فاسده. حنا راه ما كنطالبوش بشي حاجة ما كايناش. واش حنا طلبناهم شي حاجة ما كايناش؟ راه حنا طلبنا السكن اللائق ديالنا. ريبتي لي يا سيدي، عطيني محالي. انا دابا كنهضر معاكم عيالات كبار صغار وليدات جالسين في الزنقة كيطلبوك بانك تعطيهم فين يسكنوا، فين يتستروا. ها البرد جاي والشتا، فين غيمشيو هاد الناس؟ الناس راه ما بقاوش كاريين، راه الاغلبية ديال الناس هنا فين كيضلوا. كاين اللي كيمشي عند حباب، وحباب شحال قد يهزك سيمانه شهر غيعيا منك. حنا بغينا السكن ديالنا، حنا كنناشدو جلاله الملك بانه تشوف هذا الملف ديالنا. انا كنطالب هذا المسؤول يكون فيه شوية الكرامة، شوية النزاهه، فيك شوية الكرامة. خرج واجهني، قول لي انايا درت غلط وانا كنتحمل الغلط، ماشي انت درتي الغلط وانا كنخلص فيه. حكتي عليا بجوج كلمات ملي ريبتي ليا كتقولي انت ما محصياش، ملي انا ما محصياش علاش جيتي ريبتي ليا النهار الاول؟ وليداتنا النص راه هاجر هاد البلاد، النص خوا هاد البلاد، والنص الاخر راه جاو البارح اعتقلوهم بحجة انهم اهانات موظف. داوهم خلاو العيالات اللي عابر سبيل، يقدر اي واحد يجي يتعدى عليك في هاد الخلا. احنا جالسين الرجال راه داوهم على حجه اش اهانات موظف. راه عام الشريف عام مصطرف وانت كتهين فيا وكتهين في كرامتي وكتهين ليا في ولادي، جي تقول لي اهانات موظف. انت كاهانه ليا انا باش غتحاسب معاك انايا؟ راه انا من حقي انني ندعيك، حيت ديما كتهيني، ديما وليت كنمشي عندك نطلب ما كنطلبكش. انا كنقول لك عطيني ديالي، وليتي كتقول لي هضره استفزازيه. راه هضرتهم ولات استفزازيه كتخلي الانسان يخرج عن الطوع ديالو. حنا ما بغيناش منكم شي حاجة مستحيلة، واصلا هاد الاستفادة ما بقاش استفاده، راه غنشريها من عندك الشريف، راه مقابل 12 مليون ومقابل داري اللي شريتها بفلوسي وريبتيها ليا. حنا اختي ما كنهضروش هذيك 12 مليون، حنا هذيك 12 مليون قابلين بها، حنا بغيناها السكن، بغينا حنا السكن. هما دابا تيقولوا لك حكا انتم ما محصيينش، ملي ما محصيين عليا وصورتيني مع الباب ودخل لقيت شاف المحلات ديالنا، شافنا فين ساكنين وصورنا وهدم لينا وديتو لينا مكانه ديال الضو، وفي الاخر تقول لي انت ما محصياش. ملي ما محصياش علاش ريبتي ليا لحتيني للزنقه ومشيتي انت نعستي؟ انا كنقول الا كان شي مسؤول نزيه تحمل، واش انت درتي الغلط تحمل الغلط ديالك، ماشي انت درتي الغلط وحنا نخلصوا فيه وحنا وليداتنا. دابا ولادنا بلا مدرسه، الاغلبية ديال الناس هنا بغاو يدخلوا ولادهم ما عندهمش شهادات السكنة، منهم انا. تحملوا هذه الحرارة، ولكن الوليدات ما مستحمل.